صح؟ عندك صابون صح؟ وهذا ثلج عندك صابون صح؟ لما تقلي بالصابون عطوا تتحس صح؟ وهذا ثلج وش هذا؟ تعرف على قال لي أسامة إن أمس لما أقام مطر كثير، بس هذا أكثر منه. واحد كان مصرع وواحد ثاني مصرع والله قال مصرع وهذه كذبة كذاب. بعدين قال كذا بعدين زادوا مو قدام الاثنين وعشان قالوا مصرعين. بعدين أسامة كان يسوق السيارة هذيك ولا يعرفها ولا شيء وقال إنه فحط، لكن فحط كان يضحك ويصدم صح يا أمين؟ أذكر والله